Hi، مرحبا. Hi، مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو جديد على قناة فطوم، vlog جديد اليوم. Yes، بعرف زمان عن الفلوجات، صح؟ تحديات بتجنن رح تكون اليوم يا جماعة بيني وبين فطوم. يعني هي مش تحديات، هي العاب لعبناها اليوم. رح تشوفوا تحديات. شو عملنا بالحياة. اختي كثير جبانه، حتشوفوا اليوم انها جبانه. لا تردوا عليها، هاي مفترية. كثير جبانه، ما لا، رضيت تعمل مفترية. كثير شغلات، رح مفترية اورجيكم مفترية بالفيديو. مفترية مفترية. صارت معنا مشكلة من الآخر. المهم لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe لقناتي زادا ولقناة فطوم دبابنا. Yep. وتابعوا كمان ال shorts عندي على القناة، نزلت التحديات شورت. لا تنسوا تضيفونا على الانستغرام، انا اسمي فطوم دبابنه وزينب اسمها زينب دبابنا. Okay. هي هون انستغرامي. تمام يا جماعة، يلا بسم الله نبلش. Let's go. الفيديو. Hello. مساء الخير يا جماعة، اليوم بدي احكي لكم احنا موجودين هون لحتى نلعب وننبسط، وكثير من الفعاليات الموجودة هون. معكم هون فطوم وزينب، وايضا الشاب الوسيم احمد عواملة، وايضا كمان عمر. عمر تفضل لو سمحت. بس في شغلة بدي احكيها عن محمد، وين الحجاب والعباية؟ وين هو؟ قصدك لبس الشغل؟ لا، الحجاب والعباية. لبس الشغل. قلع قلع. لبس الشغل والله هيو تركته في السيارة. قلع قلع يا جماعة. يعني غطوا شعركم. والله ما انا مجمل، والله مش مجمل والله. لا، ما هو عشان طوارئ. والله متحمم وجاي. هون لبسونا الخوذة عشان راح اخلي زينب تسوق طبعا عشان انا اصور لكم. Hi. مرحبا، أنا اسمي رودي، واليوم جئنا هنا كي نقوم بالمغامرات. هلا بدنا نسوق. انا رح اسوق هلا وفطوم بالرجعة هي رح تسوق، وانتوا احكموا انو سوقتوا احسن من الثاني. مين بده صفية؟ ما بعرف. بده صفية، ما بيعرفوا يسوقوا هدول. يا حبيبي. يا حبيبي لما تطلعوا مع ناس ما معها رخصة. بسم الله. وي. شوفوا كيف الغابة. Oh my God. ينام. Hey hey hey. Oh my God. Let's go. مقضين الطريق غبرة شدة كثير بطيئة. شوفوا الغبرة. خلص خلص. كثير كانت حلوة. هلا أنا سوقت، زينب صورت بتليفونها، ما قدرت أصور بالكاميرا. بس كيف كانت سواقتي؟ كثير اكلت غبرة لو قلت لأنه أنا بأسرع بأسرع وأنا مغمضة عيوني. ذبحت غبرة. بس هو أنا مغمضة، كيف لا تسألوني. نحن راكبين سيارة شبه التوك توك. هلا بدنا نروح على ال zip line. ايس كريم ايس كريم ايس كريم ايس كريم. هلا بدنا نلعب لعبة ال zip line انا والشلة كلنا. انا مش عارفة بدي اروح اغراضي، بس okay هلا رح احاول امسك الكاميرا وانا على الحبل، كيف ليش وين ما بعرف، ترى جديد الكاميرا فالله يستر. جد ححاول امسكها منيح. بسم الله. جاهز، يلا وين؟ بسم الله. Wow، oh my God. لا عم بلف عم بلف. بسم الله. Oh my God. Okay عدت بخير. شوفوا ما احلى المكان، كثير حلو جد، كثير جميل جدا. وهلا يا جماعة رح نلعب أنا وزينب الإنزال، تحدي الإنزال. كيف ننزل من فوق لتحت، المفروض ننزل بطريقة صح. وانتوا احكموا مين اشطر، انا ولا فطوم؟ فيا جماعة أنا مش عارفة كيف رح أصور لكم، شكلي حترك الكاميرا هيك أو أعطيها لزينب تصورني يعني. وانا الطاقية مش ظابطة ولا ايه؟ على فكرة والله هاي مش مراية. احكي لك شو صار معي؟ صار معي قصة. ما صار معك ولا شيء. ما قلت لكم القصة اللي صارت هلا، المايك وقع من فوق الانزال. وانا انقذته المايك. انا كنت الداعم لكل اصدقائي، بتذكر انه انا وجودي جد كان داعم لهم، خليتهم ينطوا. لو لانه عم بتصوريني ولا لا؟ هي بتطلع علي بتحبني. هو مبدئيا خبط بخد الشاب، شو اسمك؟ عبد. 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 Yes. ف yeah. شكرا عبد. شكرا جد شكرا. خف عقلي يا جماعة. انا هلكت، انا ادور لها عليه فوق. انا بدور تحت زي المجانين. الحمد لله انه بحفظ ربنا. الحمد لله. انخدش المايك شوي. Yeah حننزل هاي، بس ممنوع تصوير واحنا قاعدين عليها، بنقعد هدول. وين المايك؟ يعني جد من احلى الاشياء اللي جربتها لهلا في هذا المكان، بسطل. يا رب تكون البنت صورتني بس. يا الله ما اكذبك بس. يا بيي. اسمع، أنا كتير لحد الآن مستمتعة الحمد لله، وكتير مبسوطة إني عم بصور لكم. بعرف زمان عن اليوتيوب، بس صراحة جد بصور قاعدة هالمرة إنه جد بدي حابة أصور، مش إنه بحس حالي شغل غصب عني، لا أنا مستمتعة كتير اليوم. فعشان هذا الفيديو لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe، تشتركوا بقناتي، وإن شاء الله بنزل لكم فلوجات أكتر وأكتر. ف yeah بحبكم كتير. يلا نكمل، لسه ما خلصنا. قديش بتصوري؟ مش عارف، لحظات. يعني انه بتسوي بيحكي محتوى عن زي هيك؟ حاله انه هو كان اسمه طب وقفي زمان هذا القناص. بتعرفوا هدول الناس اللي على الفيسبوك بسموا حالهم امير الاحلام؟ بس انه ايش بتصوري يعني؟ نفس الشيء، هو اسمه القناص. هاي شخصية جديدة. راحت عليك يا بطوش. عايش. كيف؟ في aim؟ شجرة. بس هيك؟ نعم؟ مستحيل، والله كان ال aim بالنص. تمام؟ مش ظابطة؟ ليش؟ مش عارفة ليش هيك، والله انه انا شاطرة بالالعاب ال gaming. وعلى هاي الصفرة. والله ما بطلع. على ايش انت بتضربي؟ على الصفرة ولا وين؟ على الصفرة. جوا جوا؟ ايش هذا؟ والله جد اطخ انسان ما بتزبط معي. بدنا نكذب نصور انا وياك، عشان بدنا نكذب انه جاب. والله صح. شو قتلته؟ Okay اختي طلعت aim ها احسن مني، تخيلوا مع اني انا 24 ساعة بلعب Valorant و CS. كثير حاطة عليهم، بتخيلهم هم. لا المشكلة ان انا 24 ساعة بلعب Valorant، CS:GO، كل الالعاب هاي، بس كلها على الفاضي. شطورة في الطن. ما تجرب توقف قدامي لاني انا رح اطخ. المهم بتحدي الطخ يا جماعة مين فاز؟ زينب شطورة. لأنه بقول لك دائما عشان تفوز تخيل اللي قدامك شخص بدك تقتله، غصبا عنك بتفوز. Okay fine. شوفوا ما أحلى الشمس، اسمعوا الشمس كتير رهيبة من هون. وهاي هي عنا الأجواء بالأردن، إذا حابب تطلع وتتسلى وهيك، هاي الأماكن اللي بنيجي عليها. شو رأيك زينب؟ أختي ولا هي معي أصلا. Okay رهيب كتير حلو، I like it. لا بدي احنا هلا رايحين ناكل صجية المفروض. انا كتير جوعانة صراحة وعطشانة كتير. ال activities بتتعب هون، بس جد حلوة يعني نشاط وهيك. انا بالعادة بضل قاعدة بالبيت على التخت، بلعب gaming، بسوي هاي الشغلات، بس الاجواء هون رهيبة، يعني تغيير مو طبيعي قد إيه حلو. حبيت. Wow. حطهم على وجهك، على وجهك هيك، على وجهك. رهيبة. تعال شوف الصورة. بخ. لو سمحت احنا سابقينك. مش مشكلتي. لا لا قومي لو سمحتي. يعني لو سمحتي، يعني مكان انت لو محترم. سمحتي. مكان سامعين حدا بيحكي؟ اعمل كل يوم 50 ضغط لمدة 1000 يوم. مين تعالوا تابعوني. و interview كمان اخوان تابعونا، نحط عادي. حط، خد راحتك. عمر محمد 408، بعرف انه طويل، وهي حساب عمر. OMR MAHREDS. انتوا احفظوا، انا مش حكتبه. اصلا اخوان لازم تتابعونا، محتوانا كثير حلو، بنعمل interview، push up. و this one it's very good. مكان كثير صفاء. بعدين معكم يا جماعة، ايش في؟ كل كلمة فطوم زعلتني قبل شوي، بس انا بدي احكي عشان الكاميرا مكاننا تشهد فطوم، أخذت انه انا مكاننا. مسامحك. أنا بس ليش بتمنى زعلتك؟ ترجعي لي المصاري اللي اخذتيهم ولا مني. زعلان. فطوم ليه؟ كذاب كذاب. طب اعملوا لي subscribe و share، مش عارف شو انا اسمي، ايش اسمي؟ ايش اسمك؟ MKB.VO. انتوا احفظوا برضه مش رح اكتبه. واختصار اسمي محمد خير بطوش. okay. bye bye. bye bye. يعني انا بطلع على ظهرها. okay. ماشي. احنا يا جماعة اللي مش فاهم الموضوع انه احنا طالعين مع شلة مشاهير، اغلبهم مشاهير، ف ان شاء الله حد ما بياخذ راحته. ايش في؟ حبيت انا ومستر مونكي نسلم عليكم. hi. ما حدا مهتم. كنت عم بحط hygiene. ما حدا مهتم، ما حدا مهتم. كلهم مهتمين، اكتبوا لها بتعليقات انكم مهتمين. مش مهتمين. المهم هلا بدنا نروح على الغابة عشان نعمل صوجية. اوه، حس حالي انهلكت وفش فيني طاقة على الآخر وبس والله. من وقت الغروب رهيب. شوفوا ما أحلى الأجواء الليلية هون. هذا الباص ظهري فطوم، حلو التصوير. كتير حلو. فطوم صوريني. خلي عني. شوف ما أحلى الألوان وراي، الألوان فوقي سفاحة خرافية. مش قادرة، كتير حلو المكان. أنا رايحة أصلي طبعا، بس شفت المكان هون حكيت لا لازم أصور لكم لقطة. Hello. هلا رايحين للغابة عشان نعمل صاجية وناكل صاجية وناكل ذرة. yeah، كثير ونقعد على النار كمان. طبعا هيا يا جماعة مضيفة طيران، يعني كثير كثير بحب هذا الشغل أنا، فتشرفت فيها والله. تشرفت فيك أكثر والله. احضروها وتابعوها، اعملوا لها subscribe، follow على الانستغرام، everywhere. بدنا ناكل وهيك وخلص رح نروح بعديها، فوضع كتير لطيف ان شاء الله. استنوني بفلوجات جاي ان شاء الله، اذا صار في حماس وهيك رح اصور لكم. وهيك بكون خلص الفيديو لليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوه. ان شاء الله يكون عجبكم لو سمحتي. ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe زي ما اتفقنا لقناتي وقناتها وانستغرام، انستغرام وكل شيء، و like وكومنتات، اشوف كومنتات كثير، شجعوا فطوم يا جماعه. okay yeah وبس، بحبكم كثير. bye bye.